بالله بالمنطق كده. سوداني ولدة والدين معقود عليهم في المسيد بالفاتحة والناس شاهدين. سوداني جاي من العدم بالله لي لجوه باسم الله بآذان على أذن اليمين وأقاموا له صلاة جنازته على الشمال بفطرة الحق واليقين، وتربى جسمه من الحلال بين احترام الطيبين. بالله بالمنطق كده دعوة شنو الداعي انه ليها كأنه ما كان عنده دين؟ ورونا بس مين انتو، من أية سمو أخوان منو؟ أخواننا نحن المسلمين، إسلامنا ذاته في الكتاب اللي قالوا رب العالمين، ولا الاسم نفس الاسم لكن بتقصدوا الثاني دين؟ ورونا بالواضح كده. كان انتو، كان فقهاء الملوك، كان المجوس المشركين، ما سمعتوا بسيرة النبي اللهم صل على الحبيب يوم قالوا له إذا أردت الملك أو مالا أبى؟ ما سمعتوا بخلق العظيم، لا في السور لا في المديح لا في الخطب، ما سمعتوا ادعوا إلى سبيل، ما سمعتوا لنت لهم ولا رؤوف رحيم. ورونا بس يا فتنة الزمن الأخير مين انتو، من أية سمو أخوان منو، أنصار منو، عبدت شنو، من ياتو ملة وياتو دين. عبد القادر الكتيابي.